السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نوريكم كيفاش نركبوا هذه طارتنا لابريز تاع المكنسة الكهربائية. راح نركبوها بأسهل طريقة ممكنة كما راكم راح تشوفوا. راني كملت، نقصت منهم شوية بلاستيك هكا، بعدين نطيوها هكا شوي. بركا نفتحو هذا، نفتحو منه فيسة واحدة، من بعد كيما هكا خفناهم مليح. دركا هذا ندخلوه من هنا، كما راكم تشوفوا. راني قصت لهم شويه. دركا وهذا يتحط هنا، هذا واحد يدخل منه واحد يدخل منه. نطلعوه على هذا اللوب باش ما يهربش. هكا من بعد نزيد ندير المندو تاعو. برك نزيرو على هذا. زيرناه مليح. برك نديرو البورة تاع هذا، زيرته مليح. نتأكدو من هذا مزيان مليح بإذن الله. هاي هذه بركا كيما زيرناه مليح. مخليوش من هنا السلك خارج، من هنا هذا البلايص هادو مخليوش السلك خارج. نركبوه دركا يجي كيما هكا. هنا دركا ردولو البالون تاعو.
كما راكم تشوفوا حنا زيناه مليح. راني زيرته كذا. دركا نوريولكم كيفاش يشتغل. بسم الله راح نمشيوها بركا. اسمعوا سمعتوا مليح؟ سمعتوها كيفاش تمشي؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. متنساوش ديروا لنا لايك، تشتركوا في القناه اللي ماكش مشترك، تفعلوا جرس التنبيهات. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.